شير ايكونوميست، السلام عليكم. معكم امين نصر الله. حصريا في لاباج ايكونوميست افريكان بالدارجه. وهاد الحلقه هادي يعني تتمه ديال الحلقه اللي كانت قبل منها، ديال لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك جوريديك دي زونتربريز. شفت معكم في الحلقه الاولى كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. الا باقي كاع ما شفتوها تقدروا ترجعوا لتحت غادي تلقاوها ان شاء الله. كونسيرنون لا كلاسيفيكاسيون جوريديك، هي اللي غادي نحاولوا نشوفوا دابا، وغادي نشوفوها بواحد الطريقه اللي غادي تخليكم تميتريزيو لا كلاسيفيكاسيون جوريديك وتحفظوها ان شاء الله دابا. وفي امتحان ما غتلقاوش فيها مشكل، كو سوا بور لي ستوديون ديال اس 1 بروميير اني ماناجمنت، حيت كاينه اون بارتي في لا كلاسيفيكاسيون ديال لي زونتربريز، كو سوا بار كو سوا شي لي ستوديون ديال اس 5 troisième année licence اللي غادي يحاولوا ان شاء الله يديروا البروجي دونتربرونيا، وخصهم يعزلوا اين تيب دونتربريز خصهم يديروا يعزلوها في الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك، وإن ستاتيو جوريديك خصو يعطيو، سادير إن فورم جوريديك غيشوفوها دابا ان شاء الله. الوغ نبداو على بركه الله. ولكن قبل ما نبدا خصكم تعرفوا بان هاد لا فيديو هادي خصكم تبارطاجيوها لو غران ماكس، باش الا استفدتوا دابا وعندكم الزر انكم كتقراو دابا، الوغ خاص حتى صحابكم حتى هما يشوفوها. الوغ اون كومونس. لا بروميير دي شوز، خاصكم تعرفوا ديروا الفرق ما بين لو سيكتور بريفي، سيكتور بوبليك، اي لو كوبيراتيف. حيت لا فورم جوريديك ديال الشركه كتركز بعدا على واش الشركه اللي خدامه في سيكتور بريفي، ولا الشركه اللي خدامه في سيكتور بوبليك، ولا الشركه اللي هي كوبيراتيف. باش نديرو الفرق خصنا نعرفو لا ديفينيسيون ديال سيكتور بريفي، لا ديفينيسيون ديال سيكتور بوبليك، ولا ديفينيسيون ديال لا كوبيراتيف. شنو هي سيكتور بريفي؟ سيكتور بريفي هو جميع الشركات اللي كيكونوا فيه الدخل كيمتلكوهم اشخاص اللي هما ما عندهم حتى علاقه بالدوله، يعني اشخاص بريفي لي بارتيكولي، راس المال ديالهم الخاص، لا بروبريتي بريفي ديالهم بفلوسهم كينوضوا وكيمشيو يديروا شركات. السيكتور بوبليك كنساو لي بارتيكولي، انا وانت وصاحبك وخوك واختك، وكينوض كتنوض الدوله حتى هي براس المال ديالها كدير شركه اللي تابعه لها. كنقولوا بان الشركات خدامين في القطاع ديال الدوله. وكاينين لي كوبيراتيف اللي غادي نشوفوهم من بعد، هما التعاونيات ما بين الاشخاص. كل واحد كيلقى عنده واحد شويه لابارن كيتجمعوا في اطار التنميه البشريه باش كيديروا واحد البروجي هو صغير اللي هو موديست، وكاملين كيجيروا في دقه واحده. كل واحد كيجيب شويه لو سافوار فير، كل واحد كيجيب شويه راس المال باش كيديروا واحد البروجي وكيخدموا عليه. عندهم لو ستاتيو ديالهم اللي هو خاص. الاغلبيه ديال هاد التعاونيات كيكونوا في واحد دي سيزون. نرجعوا سيكتور بريفي، وهنا فين بغيتكم تركزوا معايا 200%. لو سيكتور بريفي اللي قلت لكم الاشخاص يعني اللي هما بريفي دي بارتيكولي اللي كيكون عندهم راس المال كيصايبوا شركات، عندهم الحق يصايبوا جوج انواع ديال الشركات، سوا لونتربريز انديفيدويل، سوا اون انتربريز سوسيتير. انتربريز انديفيدويل ملي كيكون شخص واحد كينوض كيصايب شركه ديالو خاصه، والاغلبيه هما التجار كيصايبوا لا فورم ديال لونتربريز انديفيدويل، سيتادير ان كوميرسون. هذاك لو كوميرسون اش كيدير؟ كينوض كيصايب شركه ديالو، كيبدا يبيع في التجاره، كيبدا يخدم، سواء كيكون عنده باغ اكزومبل المحل ديال الصبابط، ولا يكون عنده المحل ديال يكون جزار، ولا يكون باغ اكزومبل مول الحانوت، ولا الوغ كيتسمى ان كوميرسون كيدير الشركه ديالو وكيبدا يخلص الضرائب ديالو في الاخر العام. الوغ شنو هي لا ديفينيسيون ديال لونتربريز انديفيدويل؟ هي تو سامبلومون ملي كيكون لو كابيتال ولا جيستيون كيداروا واحد الشخص هو مول الشركه، هو لو جيرون ديال لا سوسيتي. الوغ شنو هما يعني شنو هما يعني النقاط اللي كيميزوا هاد لونتربريز انديفيدويل؟ هاد لونتربريز انديفيدويل اول حاجه خصكم تعرفوا بان كتسمى لا بروبريتي، كتسمى اون بروبريتي كي اندستريال. وثاني حاجه خصكم تعرفوها بانه في الضريبه ديال الاخر العام كيخلص ليير. شنو هو ليير؟ ليير هو واحد ريجيم فيسكال، يعني واحد نوع ديال الضرائب كتخلصوا كيتبريليفمون يعني ديريكت، كيجمعوهم الدوله ديريكتومون من عند الارباح ديال هذاك السيد عند لونتربريز انديفيدويل وكيخلصهم في الاخر العام. ولكن السؤال اللي كيطرح نفسه، شحال كيخلص هاد لونتربريز انديفيدويل للدوله؟ ما غندخلش معكم في لا ديفيرونس ما بين ان ليير سامبليفي وما بين ليير فورفيتير وما بين ليير ريال. غنهضر معكم ليير اون جينيرال هو ليير ريال. الوغ في المغرب سيدي عندكم هاد ليير اللي كيتخلصوا، يعني كتخلص الدوله من عند ديريكتومون من عند لي غوفوني ديال هاد السيد هذا في الاخر العام. كاينين 6 ديال لي طو.
الوغ الطول الاولاني كيخلص 0% الا كان كان المدخول في الاخر العام دخل قل من 3 المليون. الا دخل قل من 3 المليون غيخلص للدوله 0%، الدوله كتقول راك معفي. الا دخل ما بين 3 المليون درهم و 5 المليون كيخلص 20% للدوله. يعني دخل 4 المليون 4 مليون ونص غيعطي 20% للدوله. دخل ما بين 5 المليون درهم و 6 المليون شحال غادي يخلص عليها؟ غيخلص عليها 20%. 20%. دخل ما بين 5 المليون ما بين 6 مليون درهم و 8 المليون غيخلص عليها 30%. دخل ما بين 8 مليون درهم و 18 مليون غيخلص عليها 34%. ولا دخل اكثر من 18 مليون غادي يخلص عليها 38%. واش على روينه كي دايره؟ خاصكم تحفظوا هاد لي بورسونتاج. ولكن حنا المشكل ما عندناش هنايا. المشكل اللي خصنا نطرحوه واش هذوك الناس اللي عندهم لي زونتربريز انديفيدويال هادشي مشجعهم ولا ما مشجعهمش؟ هادشي ما مشجعهمش، ولكن الدوله دارت لهم الحل. ملي غندخلوا ان شاء الله لي زونتربريز ميكست غادي تعرفوا شنو الحل اللي دارت لهم الدوله. نكملوا باش ما نتلفكمش. سيدي غادي نمشيو دابا ديريكتومون لي زونتربريز سوسيتير. سالينا من لونتربريز انديفيدويال اللي كاينه في السيكتور بريفي، دابا غنشوفوا لونتربريز لي زونتربريز سوسيتير. يعني ملي كيكون اكثر من شريك واحد كيفكروا انهم يديروا شركه. تري بيان. ان شاء الله الرحمن الرحيم خصكم تعرفوا بان لي زونتربريز سوسيتير فيهم ثلاثه ديال النقاط اللي هما كبار خصكم تعرفوا وتحفظوهم باركور. النقطه الاولى يعني غادي ندويو على لي سوسيتي دو كابيتو، وغادي ندويو من بعد على لي سوسيتي دو بيرسون ومن بعد غادي نمشيو ديريكتومون لي سوسيتي ميكست. الوغ بيرسون سوسيتي كابيتو لي سوسيتي ميكست. نبداو لي سوسيتي دو بيرسون. لي سوسيتي دو بيرسون فيهم واحد لو تيرم كي تري امبورطون خصكم تحفظوه، هي لا ريسبونسابيلتي سوليدير. يعني انا وانت غنفترضوا غنديروا شركه دابا، لا انا وانت ولا انا وانت، على حسب شكون اللي كيشوف لا فيديو دابا. الوغ غنتفرضوا انا وياك غنديروا شركه، انت غتجيب 60% وانا غادي نجيب 40%. نصوم داكوغ، قيد مزيان باش ما تنساش. الوغ انت في الكابيتال عندك ولا انت اكثر من الكابيتال ديالي نهار الاولاني فاش اسسنا الشركه. هاد الشركه اللي غادي ناسسوها في الاخر العام ملي غادي نربحوا نورمالمون انت خصك تاخذ 60% ولا انت وانا خصني ناخذ 40%. الوغ المشكل اللي غادي يوقع، نفترضوا ان شرينا السلعه من عند واحد السيد واحد الفورنيسور، وهذيك السلعه ما خلصناهاش ليه ومشى دعانا انا وياك. شحال غادي نخلصوا؟ غنمشيو غنلقاو الفاكتوره فيها 5000 درهم وخصنا نخلصوها ليه ضروري ولا غادي نمشيو للحبس. لان لي سوسيتي دو بيرسون انا وانت معرضين حياتنا للخطر، لان انا وياك نو سوم ريسبونسابل ديفون لا لوا اي ديفون لي بارتنير. الوغ ماشي الشركه اللي مسؤوله ولكن انا وياك المسؤولين. الوغ ولكن هاد 5000 درهم كيفاش غادي نخلصوها؟ غادي تجي عندي غتقول لي انا حاط 60%، يعني انا 5000 درهم خصني نحط فيها 60%، وانا حاط 40% يعني 4000 درهم، يعني عندك 5000 درهم خصك تحط فيها 40%. انا غادي نقول لك لا، لا ريسبونسابيلتي سوليدير كتقسم عليا وعليك. يعني غتخلص 2500 درهم وانا غنخلص 2500 درهم، سينو غنمشيو انا وياك للحبس. الله ينجينا ونجيكم من الحبس، ما عليناش. هذه لا ريسبونسابيلتي سوليدير. ولكن شنو هما النوع ديال الشركات اللي كاينين وسط هاد لي سوسيتي دو بيرسون؟ كاينين جوج. كاين لي سوسيتي اون نون كوليكتيف وكاين لي سوسيتي اون كومونديت ساب. شنو هما لي سوسيتي اون نون كوليكتيف وشنو هما لي سوسيتي اون كومونديت ساب؟ سوسيتي اون نون كوليكتيف يعني كيجمعوا الاشخاص كيصيبوا ياسسوا الشركه. الوغ هنا ما كاين، يعني هنا ما كاين لا كومونديتير لا كومونديتي اوترومون دي. يعني انت غتجيب راس المال وانا غنجيب راس المال، غتجيب لو سافوار فير ديالك. الوغ كيكونوا لي سوا كنكون انا جيرون مره وانت كتكون جيرون مره. الوغ انا كنتسمى جيرون وانت كتسمى كو جيرون، يعني انا وياك كنجيرو الشركه. داكشي كلير، كلشي واضح، كلشي باين. كاين سوسيتي اون كومونديت ساب. هنا خاصكم تعرفوا بان المينيموم دو بيرسون كيكون ان كومونديتير اي ان كومونديتي. ان كومونديتير كيجيب لي فون، لو كومونديتي كيجيب لا جيستيون. واحد كيجيري واحد كيجيب الفلوس، وفي الاخر في البروجي الا وقعت الارباح كنتقاسموا انا وياك على حسب داكشي اللي اتفقنا عليه النهار الاولاني. الوغ النقطه الاولى انا خصكم تعرفوا بانه ساجي دو سوسيتي دو بيرسون، يعني ان انا وياك نو سوم ريسبونسابل ديفون لا لوا اي ديفون لو بارتنير. واحد لا ريسبونسابيلتي اللي هي سوليدير، يعني كنتقاسموا انا وياك الخساره ولكن الربح كل واحد كيدير على حساب لابار اللي اتفقنا عليها النهار الاولاني. تري بيان. هادو خصكم تعرفوا quelques points qui sont très importants هنايا خصكم تفهموهم concernant يعني اش كيتسمى لي تيب دو بروبريتي. الوغ انت كتسمى عندك
اون بار سوسيال 1. ثاني حاجه خاصكم تعرفوا بان لو ريجيم اللي كنخلصوا للدوله في الضريبه، الوغ باغ اكزومبل في الخرط العام شنو كنخلصوا؟ سوا كنخلصوا ليير سوا كنخلصوا لياس. هاد لي سوسيتي دو بيرسون عندهم الحق انهم يختاروا واش بغاو يخلصوا ليير ولا يخلصوا لياس. كونسيرنون لو كونترول، يعني لو كونترول لو كوميسير او كونت هنا كيقول لك الي فاكولتاتيف، يعني سي با لابيل انا نعيطو الكوميسير او كونت يراقب نوع العمليات اللي كنديرو، غير الا ديباسينا في لو شيفر دافير ديالنا في الاخر العام اكثر من 50 مليون ديال الدرهم. الا في لو شيفر دافير ديالنا ولينا كنحققوا ولينا كنبيعوا اكثر من 50 مليون ديال الدرهم في العام، ضروري من الكوميسير او كونت يجي يشوف العمليات ديالنا. وما كاينش ان كابيتال مينيموم كتاكزيجي الدوله باش نحلوا هاد لي سوسيتي دو بيرسون. مزيان، نمشيو دابا لي سوسيتي دو كابيتو. هاد لي سوسيتي دو كابيتو العكس ديال لي سوسيتي دو بيرسون، كل واحد اللي ريسبونسابل على حساب لابار دي جاب. يعني باغ اكزومبل انت جبتي 60% وانا جبت 40%، الاخر جاب 30% والاخر جاب 50%. ماشي ما نقولوش على حساب 100%، الا كان 100% الكابيتال الوغ انا جبت 50% انت جبتي 50%، ولا انا جبت 60% وانت جبت 40%، ولكن ثلاثه باغ اكزومبل 100% غنقسموها على ثلاثه. لا ريسبونسابيلتي ديالنا دوفون لا لوا و دوفون باغ اكزومبل لي فورنيسور على حساب لابور دو شاك بيرسون. الوغ كل واحد ريسبونسابل على حساب داكشي لابار اللي جاب. كان عندنا مشكل ديال 100 درهم وانا جبت عندنا 100 درهم خصنا نخلصوها للفورنيسور، وانا جبت باغ اكزومبل 20% من الكابيتال، الوغ خصني نكون ريسبونسابل على 20 درهم من 100 درهم. الوغ لا ريسبونسابيلتي على حساب لابور دو شاك بيرسون. دوزيامون هاد لو سوسيتي دو بيرسون، هاد سوسيتي دو كابيتو ضروري ما كيخلصوا لياس، ما كيخلصوش ليار، كيخلصوا لياس. وشكون هما الشركات اللي كيكون فيهم، يعني شكون هما الشركات اللي كيكونوا في الداخل ديال هاد لي سوسيتي دو كابيتو؟ هما جوج ومعروفين. عندك الشركه المجهوله سوسيتي انونيم، وعندك سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون. هاد سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون المينيموم خص يكون ثلاثه ديال لي كومونديتير و ان كومونديتير، يعني ثلاثه كيجيبوا لي فون نيسيسير وواحد كيدير لا جيستيون. الوغ تيب دو بروبريتي كيتسموا عندنا دي زاكسيون، كيتسموا عندنا دي زاكسيون في الشركه، يعني انا كنملك دي زاكسيون. عندك في يعني في الكابيتال مينيموم ملي كندويو على سوسيتي كومونديت سامبل ما كتحددش، ولكن ملي كندويو على اون سوسيتي انونيم عندك جوج ديال لي كابيتو مينيموم، سوا كنجيبو 300 مليون سنتيم سوا كنجيبو 30 مليون سنتيم. 300 مليون سنتيم الا كانت هاد الشركه المجهوله غادي تحل الكابيتال ديالها في لابورس، 30 مليون سنتيم الا ما كانش غادي تحل الكابيتال ديالها في لابورس. لي سوسيتي انونيم خصك تعرفوا بان المينيموم باش نحلو سوسيتي انونيم خاص 5 ديال لي زاسوسي، وضروري ملي يكون الكوميسار كونت يجي كونترولي لي زوبيراسيون ديالنا. وانتم راكم عارفين كاين واحد لاسومبلي جينيرال وكاين واحد يعني لاسومبلي جينيرال فين كتجمعوا لي زاسوسي باش انهم يغيديو البريزيدون ديريكتور جينيرال ديال لا سوسيتي انه يقولوا ليه شنو خاصك دير وشنو ما خاصك دير، يعني باش ابروفيو لا استراتيجي ديالو. لانهم خصكم تعرفوا بان لي سوسيتي انونيم كيكونوا كبار بزاف، ولي زاسوسيي اللي كيكونوا تما لي زاكسيونير ما كيكونوش عارفين بعضياتهم. باغ اكزومبل كتمشي تشري سهم باتصالات المغرب ما كتكونش عارف شنو هما الناس اللي شارين معاك الاسهم ديالك نتايا. الوغ الكونترول كيديروا الكونساي دو سيرفيونس ولا كيديروا داك الكونساي دو سيرفيونس كيكونوص لا سوسيتي انه هو اللي كيجي يعني كيراقب العمليات اللي كيداروا. او ميم طون كاين لو كوميسير كونت، لان كما قلت لكم الشركه كتكون كبيره ضروري من يكون الكوميسير كونت كي كونترولي لي زوبيراسيون ديالو. Alors, concernant les sociétés mixtes, alors exemple les sociétés mixtes وهنا الا بقيتو عاقلين قبيله قلت لكم واحد السؤال كطرحتو، واش هذوك لونتربريز انديفيدويال اسكو لي بينيفيك بالنسبه للسيد يحلها ولا ما يحلهاش، ساشون كو انه كيخلص 38% الا دخلت اكثر من 18 مليون. السؤال اللي كيطرح نفسه، الدوله باش تشجع هاد المواطنين اللي باغيين يديروا شركات ويخلصوا لياس ما يخلصوش ليار، دارت لهم société à responsabilité limitée à un associé unique. C'est-à-dire que أن واحد بلا ما يكون عنده شريك يقدر يحل الشركة ويستافد من 30% اللي غيخلص الضريبة بلا ما يخلص ليار اللي تملي 30%. Alors concernant société à responsabilité limitée اللي هي عادية، يعني تقدر تحل ما بين جوج الناس ثلاث الناس، هذه هي كتخلص لياس. وهنا كاينه لا ريسبونسابيلتي ديال الشركة ولا ريسبونسابيلتي ديال لي بيرسون. يجينا كنلقاو عندك مشكل مع شي فورنيسور ما قدرتيش الشركه باغ اكزومبل شي واحد فورنيسور كتسالي 5000 درهم،
جينا لقينا انا وياك باننا عندنا مشكل ما قدرناش نخلصوها ليه، مشاو لكونت الشركه لقاو خاوي، غيجيو عندنا الدار يديروا لنا السيزي. الوغ شكون اللي ريسبونسابل هنايا؟ لا سوسيتي اي لي بيرسون سون تو لي دو ريسبونسابل devant les partenaires. الوغ بالنسبه للكابيتال مينيموم، يعني اس اي ال كتحل بلا كابيتال مينيموم، يعني يقدر اي واحد يجي يصيب من اس اي ال وصاحبه ولا يبغى يدير راسو مع سوسيتي ريسبونسابيلتي ميتا سوسي اونيك. ويعني كيبان ليا بانني قلت لكم المهم، يعني المهم في لي زونتربريز سوسيتير، باش يعني نريكابيتوليو. قلنا بان لي زونتربريز سوسيتير فيهم ثلاثه: سوسيتي دو كابيتو، سوسيتي دو بيرسون، اي سوسيتي ميكست. نمشيو دابا لي زونتربريز بوبليك. ما عندنا ما نقولوا فيهم. لونتربريز بوبليك هي ملي كيكون لو كابيتال وكيكون لو بوفوار il est détenu par l'État، c'est-à-dire que الدولة هي اللي كتحكم في الشركات ديالها، الدولة هي اللي كتجيب راس المال، والدولة هي اللي كتجري. ولي كوبيراتيف هما التعاونيات، لي كوبيراتيف دو كونسوماسيون، يعني غنجمع انا واحد 4 الناس باغ اكزومبل بغينا نمشيو نشريو واحد البقعة أرضية بدقة وحدة باش تبقى معنا رخيصة، غادي نبنيوها بواحد الثمن اللي هو رخيص، غادي نطلعوها بواحد الثمن اللي هو رخيص. فيما كتكون لاكسيون كوليكتيف كنتعاونوا كاملين بحال الاساتذه كيقدروا يمشيو يشريو واحد البقعة أرضية، يعني كيديروا واحد لا كوبيراتيف باش كيبنيو بها وكيقادوا بها وكيصايبوا بها. وملي كيساليو داك الدور كيشدو كيسكنوهم، ماشي باش كيربحوا بهم، ماشي باش يبيعوهم، ماشي باش يسكنوا وسط منهم. كاين لي كوبيراتيف دو برودكسيون، هي عاوتاني ملي غيجمعوا واحد بزاف الناس غيديروا واحد المحل ديال الخياطه، كل وحده غتجيب راس المال، كل وحده تجيب لو سافوار فير ديالها، وكاملين غادي يجريو في دقه وحده. عندك باغ اكزومبل لي كوبيراتيف اغريكول، ملي كيجمعوا بزاف د الفلاحه كيمشيو يكريو، ولا كيمشيو يشريو شي ماتريال ديال الطراك يمشيو يحرثوا به ويمشيو يحصدوا به الاراضي ديالهم، يعني سي دو سويت. لي كوبيراتيف هما التعاونيات. سيادنا وصلنا 16 دقيقه، هاي غدا 17، وعارفين ما كنبغيش نطول في الفيديو، ونتمنى ان هذا الفيديو كانت مهمه. ولكن الا شفتوها وعجباتكم ديروا جيم، شفتوها وما عجباتكمش ديروا لا غومارك ديالكم. ولكن ما تنساوش الا كنتو عندكم صحابكم باغيين يستافدوا بارطاجيوها ولا طاقيو السميه ديالو. كان معكم ايمن نصر الله، ادمين بارمي لي زادمين ديال ايكونوميست افريكان، ونتمنى انكم تبقاو ديما تفاعلوا معنا في لي فيديو ديالنا. والا خاصكم شي حاجه ما تحشموش قولوها لينا، وان شاء الله حنا غنديروا لامبوسيبل باش نشرحوا لكم بابسط طريقه اللي كاينه في العالم. شكرا.